بسم الله الرحمن الرحيم. دونك غادي نصحو ليكزامان ديال بيان سور علوم فيزيائيه، لا بارتي ديال الكتريسيتي. دونك هادو هما لي دوني اللي عندنا في ليكزام. عندنا ان سيركوي électrique qui contient un générateur, deux conducteurs ohmiques de résistance petit r et grand R, un condensateur de capacité C initialement déchargé et une bobine d'inductance L et de résistance interne petit r. Alors on a bien sûr l'interrupteur K, et là في la position 1 كنتكلموا على charge ديال الكوندنساتور، الى حطيناه في لا بوزيسيون 2 كنتكلموا على décharge ديال الكوندنساتور. مزيان. alors la partie 1 كندوسو la charge de condensateur. La question 1, établir l'équation différenciée vérifiée par UC de T. يعني خصنا نلقاو واحد l'équation يكون فيها UC, ça veut dire tension en borne de condensateur. alors هذا هو le circuit هو هذا. puisque on a le générateur, donc on a la charge de condensateur. فاش كنفكروا فاش في la loi d'additivité des tensions. يعني la somme des tensions en borne de récepteur égale à la tension en borne de générateur. Bien. Et la relation entre l'intensité de courant et la charge, entre la charge et tension en borne de condensateur. باش نعوضوهم هنا باش في l'équation 1 باش نلقاو l'équation différentielle وكنخليو UC. مزيان. يعني خصنا نعوضو UR et U grand R. alors هادو هما l'équation، هادو les équations. donc UC égale à Q sur C et I égale à dérivée du Q par rapport au temps. avec عندنا في le circuit فيها 2 R، كاين petit r et كاين grand R. faites attention هنا عندنا 2 conducteurs ohmiques، يعني ممكن نستعملو R total. donc on remplace UR et UR في l'équation 1 غادي نلقاو l'équation différentielle. مزيان. ممكن نخليوها في الشكل الاولاني يعني R plus grand R c'est dérivé du UC par rapport au temps plus UC égale à E. ممكن نقسمو على grand R bien R total fois C باش نلقاو deuxième forme. alors passons à la question 2. trouver les expressions de A et de taux pour que UC de T égale à A exponentielle 1 moins exponentielle moins T sur 2 soit solution de cette équation différentielle. alors bien sûr on a la première solution de l'équation اللي هو UC de T égale à A 1 moins exponentielle. donc اش غنديرو في هاد الحالة غادي نعوضو هاد لا سوليسيون هذا مزيان في l'équation différentielle. déjà عندنا l'équation différentielle اللي هي هادي c'est bon. donc on remplace UC et dérivé du UC dans l'équation différentielle. alors puisque on a l'expression ديال UC مزيان غندير la dérivée ديالها. donc هاد UC ممكن طبعا نشروها développement ديالها. donc غادي يكون A moins A exponentielle moins T sur taux. alors puisque A c'est une constante, la dérivée ديالها égale à 0 غادي يبقى عندنا dérivée ديال A exponentielle moins T sur taux. غادي يكون A fois dérivée exponentielle. شنو dérivée exponentielle هو exponentielle fois dérivée ديال moins T sur taux qui est égal à غادي يكون A sur taux exponentielle moins T sur taux. مزيان. déjà عندنا واحد موان avec moins ديال moins T sur taux dérivée ديالها غادي يعطينا بلس، غادي يعطينا finalement غادي يكون A sur taux exponentielle moins T sur taux.
مزيان. دونك نعوضوهم في هذا، نعوضوها في ليكواسيون ديفرونسييل ونعوضو يو سي، غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. مزيان. اذا ديريكتومون غنقول بلي ان هاد اونتر بارونتيز ايكال 0 et 1 moins e égale à 0. وغنلقاو l'expression ديال a et expression ديال taux. a égale à e et taux égale à r fois c. راه توجور في الشارج كنلقاو a égale à e et taux هو r fois c. غير خصنا نردو هنا r total. عندنا في لو سيركوي عندنا دو كونديكتور، دونك غادي يكون r plus r fois c هو la constante de temps. La question 3. L'intensité de courant électrique s'écrit sous forme I de t égale à I0 exponentielle, moitié sur taux. Trouvez l'expression de I0 en fonction de E et R et grand R. On كنقصد ب I0 يعني la valeur de l'intensité de courant à l'instant t égale à 0. مزيان. هنا كاين اللي غادي يفكر في هنا طبعا عندنا دو ميثود، بويسكو عندنا l'expression ديال UC في les questions précédentes عندنا UC égale à A facteur de 1 moins exponentielle. déjà حنا عندنا A اللي هي E، مزيان، يعني غادي يكون UC égale à E facteur de 1 moins exponentielle. هنا غادي نقلبوا على l'expression ديال I de t من الاول. عرفنا بلي ان I de t égale à dérivé du Q par rapport au temps. وعرفنا بلي ان Q égale à C fois UC. مزيان، يعني غنلقاو I égale à C fois dérivé du Q par rapport au temps. plutôt غنلقاو بلي ان I de t égale à C fois dérivé du UC par rapport au temps. وديجا عندنا UC غنديرو الديريفي ديالها، غنلقاو ليكسبرسيون ديال I de t وغنلقاو I0. ولكن لا ميثود الثانيه هي اللي سهله، غادي نمشيو توجور لا سوم ديال لي طونسيون، لا لوا d'additivité de tension UR plus U grand R plus UC égale à E. هاد لا relation valable quel que soit t. يعني مثلا à l'instant t égale à 0 غادي نقولو يعني tension en borne de résistance ou bien de conducteur ohmique petit r à l'instant 0 plus ER 0 plus UC à l'instant t égale à 0 égale à E. Maintenant, à l'instant t égale à 0. C'est valable. Bien. Donc, achète UR de UR à l'instant t égale à 0. La loi d'Ohm est petit r fois I. Qui est I0. يعني à l'instant t égale à 0. Bien. UR grand R. حتى هو غادي يكون grand R fois I0. اشنا هو UC à l'instant t égale à 0 puisque عندنا le condensateur initialement déchargé غادي يكون UC à l'instant égale à 0 égale à 0. وغادي نلقاو واش غادي نلقاو donc R fois I0 plus grand R fois I0 plus 0 égale à E. مزيان، حيت UC à l'instant égale à 0 غادي يكون 0 حيت initialement déchargé. هكا غنلقاو I0 غنعملو ب I0 في هاد الحالة، غادي نلقاو I0 égale à E sur R plus grand R. مزيان، ديجا عندنا في لي دوني دونك نطلبو فقط غير ليكسبرسيون هذا هو اكسبرسيون ديال I0 égale à E على R plus grand R. La question 4. Trouver la valeur de la résistance R, sachant que I0 égale à 0,2 ampères. Alors, on a la valeur de I0, باش نقلبوا على la valeur de la résistance R. Et puisque d'après la question précédente, on a I0 égale à E sur R plus grand R. Alors, هنا باش نلقاو هنا عطاونا I0 غادي نقلبوا على E فين غنجيبوها من لا فيغور اللي عندنا. مزيان، دونك قلنا بلي ان الى وصلنا لا شارج كومبليت ديال كوندنساتور غيكون عندنا كنقولوا لو ريجيم بيرمانون، يعني
غادي ياخد هاد التونسيون او بور ديال كوندونساتور غياخد لا فالور ديال او يعني التونسيون ديال لو جينيراتور مزيان. دونك هنا او ايكال كومبيان غناخد لا فالور ماكس هنا بالخضر يعني هنا كاين 2 4 6 8 غيكون تقريبا 12 ياك 12 هذه هي لا فالور ديال او مزيان. دونك هنا غادي يكون يو سي كون تي تنفير بلس لانفيني غادي يكون 12 فولت اللي هي او مزيان. فوالا et on cherche I0 qui est égal à, donc on sait que I0 est égal à E sur R plus R غادي نلقاو فيها grand R مزيان وغادي نعوضو غنلقاو R وديجا عندنا petit R كاينه في لي دوني مزيان qui est égal à 20 ohms وغنلقاو grand R égal à 40 ohms. Les questions suivantes déterminent la valeur de taux et vérifient que la capacité de condensateur est égale à C égale à 10 millifarad. Alors on a déjà قلنا بلي أن الطو فين كنجيبوها من la figure يعني l'intersection ديال la tangente à l'instant t égale à 0 كاينه هي t et l'asymptote ديال لا كورب كنلقاو فوالا كنديرو لا بروجيكسيون ديالها كنلقاو ديك بوين دانترسيكسيون ديالهم كنديرو ليها لا بروجيكسيون كنلقاو طو ايكالا 0.06 مزيان. الوغ الا لقينا الطو ممكن نلقاو سي في لا كيسيون 1.4.3 قلنا بلي ان طو ايكالا ار يعني ار توتال ديال لو سيركوي فوا سي ça veut dire R plus petit r fois C. إذا ممكن نلقاو C. C égale à taux divisé par R plus R. Application numérique غنلقاو فوالا ونعوضو طو بلا فالور ديالها منساوش نحولوها لسكوند et les résistances R et grand R وغنلقاو فوالا C en farad. Donc il a كنديرو l'interrupteur في la position 2 كنتكلمو على décharge ديال الكوندنساتور في لا بوبين ياك غيكون عندنا في لو سيركوي غيولي عندنا le condensateur et une bobine d'inductance L et de résistance interne petit r RB. Alors on a la question identifier le régime oscillatoire qui correspond à la courbe de la figure 3. Alors هنا شفنا 3 régimes. شفنا le régime périodique إلا كان l'amplitude constante متى كيكون عندنا هاد الحالة هادي إلا ما كايناش لا ريزيستانس في لو سيركوي يعني كيكون عندنا لا كونسيرفاسيون دينيرجي مزيان كيولي عندنا واحد لاكورب اللي هو كيكون فيها l'amplitude constante يعني ما كيكونش عندنا l'amortissement. Deuxième régime, شفنا le régime pseudo-périodique. هنا bien sûr هنا كيكون عندنا les oscillations ولكن ما كتبقاش l'amplitude constante كيولي عندنا تناقص كتنقص مزيان كيولي عندنا l'amortissement. متى كيولي عندنا هذا الا كان طبعا bien sûr كاين لا ريزيستانس ولكن كتكون فيبل مزيان كتكون ضعيفه. et le régime 3 هو le régime apériodique. في هذه الحالة إلا كانت لا ريزيستانس كبيرة ما كيكونش عندنا لي زوسيلاسيون مزيان. دونك هنا في لا كيسيون ديالنا عندنا لا كورب فيه لامورتيسمون دونك في هذه الحالة هذه avec bien sûr les oscillations donc غنكونوا le régime pseudo-périodique. هذا هو le régime. مثلا في لا كيسيون كيلي لو فينومين كنقولوا لو فينومين دامورتيسمون نميزو بين لو فينومين اي لو ريجيم كنقولوا لو ريجيم بسودو بيريوديك ou bien périodique ou bien apériodique ça dépend de la figure. الا قلنا كاين الفينومين كنقولوا لو فينومين دامورتيسمون مزيان.
دونك مباشره في هذه الحاله نقول لوريجين اي بسودو بيريوديك بلا ما ندير التعليل حيت ما طلبوش منا مزيان. دونك لا كيسيون 2 en assimilant la pseudo-période à la période propre de l'oscillateur électrique, déterminer l'inductance L. في هذه الحالة ماشي ما نديتيرمين ماشي ليكسبرسيون يعني خصنا نديرو ليكسبرسيون ديالها اي سا فالور مزيان. الوغ هنا في هذه الحالة كنعتبر بلي ان لا بيريود بروبر اي ايكالا لا بسودو بيريود لان كنتكلمو على لا بيريود كنتكلمو الى عندنا لو ريجيم بيريوديك. إلا عندنا لو ريجيم بسودو بيريود كنتكلمو على بسودو بيريود. غير في هذه الحالة كيكون ديرها بحال بحال مزيان نعتبروه بحال بحال مزيان حيت اصلا حنا عرفنا ديك ليكسبرسيون ديال لا بيريود بروبر. الوغ تما فين غنطلقو دونك هنا عرفنا بلي ان لا période propre qui est égale à pseudo-période égale à 2p fois la racine de LC إذا غنرفعو هنا au carré باش نلقاو l'expression ديال l'inductance L ديال لا بوبين. هذا مهم نعطيوه لا بدا نعطيو l'expression هو الأول مزيان. عاد كنديرو لابليكاسيون نيميريك فين غنجيبو تي غنجيبوها من لا فيغور. الوغ كناخدو طبعا هنا من 2 بوان ماكس هو لا بيريود بيان بسودو بيريود. دونك من 0 حتى ل 6 ردوا البال الوحدات 6 ميلي سكوند. اذا ابليكاسيون نيميريك غنلقاو واش غنلقاو ال ايكالا دونك حنا ديجا عندنا سي كي ايكالا 10 ميكرو فاراد غنحولوها لفاراد دونك فوا 10 على بويسونس موان 6 اي لا فالور دو تي هي 6 ميلي سكوند غنحولوها للسكوند هو 10 على بويسونس موان 3 وغنلقاو لا فالور ديال l'inductance L en Henry. La question 3 calculer delta E, la variation de l'énergie totale du circuit entre les instants T1 et T2. Alors bien sûr on a la diminution de l'énergie le circuit حيت عندنا la résistance ديال la bobine. Alors شحال باش نقصات خصنا نحسبوا l'énergie في l'instant T1 et l'énergie toujours ديال السيركوي كامله في l'instant T2 وغنديرو la différence بيناتهم باش نشوفوا شحال باش نقصات l'énergie مزيان. يعني خصنا نحسبوا l'énergie في T1 et l'énergie totale à l'instant T2. Donc حنا عرفنا بلي ان énergie totale ديال السيركوي ou bien emmagasinée dans le circuit égale à énergie ديال le condensateur plus l'énergie في la bobine. وعرفنا بلي ان énergie في le condensateur شفنا بزاف ديال التعابير من بينها 1 sur 2 fois C la capacité fois UC au carré مزيان. l'énergie ديال la bobine 1 sur 2 fois L l'inductance fois I au carré مزيان. دونك هنا قلنا خصنا نحسبو l'énergie à l'instant T1 ça veut dire à l'instant T égale à 0 غتكون énergie à l'instant égale à 0 في le condensateur plus l'énergie في la bobine à l'instant T égale à 0 مزيان. هنا بويسكو عندنا في لا فيغور عندنا لا فارياسيون ديال لا شارج مع الناس ديال يو سي يعني ممكن نستعملو نحولو ديك يو سي ايكالا كيو سير سي غنلقاو واش غنلقاو 1 sur 2 c fois q au carré toujours à l'instant t égale à 0 plus 1 sur 2 l i au carré هي i هي dérivée du q sur 2 de t غنلقاو 1 sur 2 l dérivée du q par rapport au temps au carré مزيان. عندنا كورب واحدة دونك حيت عندنا لا فارياسيون ديال لا شارج اون فونكسيون دو تي هادشي علاش استعملنا كيو هنا حيت غادي نعرفو كيو على l'instant تي ايكال 0 وحتى لا فالور ديالها على l'instant تي 2 مزيان. الوغ شوفوا معايا على l'instant تي ايكال 0 توجور على l'instant تي ايكال 0 هنا لا شارج كتاخد لا فالور ماكس يعني l'énergie غتكون ماكس فاش في لو كوندنساتور وبالتالي في لابوبين غتكون ايكال 0 توجور قلنا وقت ما كتكون ماكس كياخد لو كوندنساتور لينيرجي ماكس في لابوبين غتكون 0
مزيان ولا العكس. وقت اللي كتكون ماكس في لا بوبين غتكون زيرو في لو كوندونساتور. الوغ على انستون تي ايكال 0 Q égale هنا شحال كتساوي 40 80 دونك 120 ميكرو كولوم. الوغ غتكون Q ماكس وبالتالي الديريفي دو Q غتكون زيرو، بمعنى الانرجي في لا بوبين غتكون زيرو، حيت ماتيماتيكمون كنقول الا كانت Q ماكس يعني غتكون واحد لا فالور هي كونستونت، الديريفي ديالها تكون ايكال زيرو. دونك هنا غادي نعوضو غناخدو Q à l'instant t égale à 0 qui est égal à 120 et dérivé du Q égale à 0 في هاد الحالة هادي à l'instant t égale à 0 وغنلقاو الانرجي ديالنا. فوالا منساوش نحولو 120 الكولوم دونك في 10 à la puissance moins 6 وغنلقاو لا فالور ديال l'énergie à l'instant t égale à 0. مزيان هي 7,2 10 à la puissance moins 4 جول. بنفس الطريقة غادي نحسبو l'énergie à l'instant t2 égale à 18 ميليسكوند ياك. دونك بنفس الطريقة توجور عندنا à l'instant t2 اللي هي 18 كاينة بالخضر، غادي تكون لا شارج غتكون ماكس، غادي ناخد القيمة ماكس وبالتالي l'énergie est magasinée dans في لا بوبين غتكون égal à 0. مزيان وبالتالي غادي يبقى عندنا l'énergie totale égale à 1 sur 2c fois Q au carré à l'instant t2 qui est égal à 18 millisecondes. وهكا غادي نحسبو غناخدو دونك لا شارج في l'instant t2 كتساوي كنديرو لا بروجيكسيون ديال هذا غيكون عندنا هو ايكال 40 اللي موافقه ل تي 2 اللي هي 18 غتكون 40 ميكرو كولومب. غادي نحولوها للكولوم غادي نلقاو لينيرجي في لانستون تي 2 كي تيكال 8 فوا 10 على بويسونس موان 5 جول. الوغ حنا طلبوا لنا مازال ما كملناش السؤال، طلبوا منا لا فارياسيون، يعني خصنا نديرو la différence entre T énergie à l'instant T2 moins l'énergie à l'instant T1. Toujours final moins initial. هو la variation. مزيان. Donc غتكون عندنا la valeur précédente moins هاد la valeur هادي qui est égale à 8 10 à la puissance moins 5 غادي يعطينا واحد la valeur négative qui est égale à moins 6,4 10 à la puissance moins 4 joule. علاش نيجاتيف؟ حيت عندنا لا ديمينسيون ديال الانرجي شنو لانتربريتاسيون ديالها لا بريزونس ديال لا ريزيستانس ديال لا بوبين. لا كيسيون 4 دونك باش نعالجو هاد لا بيرت دينيرجي اللي كاين في لو سيركوي كنضيفو لو سيركوي كنضيفو واحد لو جينيراتور تيل كو فوالا لا طونسيون او بورن ديال لو جينيراتور ايكال ا K fois I. K c'est une constante. مزيان. دونك لو سيركوي هو غادي تصبح هو هذا لو سيركوي دونك فيها لو كوندونساتور لا بوبين بريسيدونت اي لو جينيراتور اللي ضفناها بور entretenir les oscillations باش نعاودو نحصلو على باش نحيدو لامورتيسمون ديال لي زوسيلاسيون. الوغ باش نشوفو ليكواسيون ديفيرونسييل غادي نعاودو من الاول غنشوفو لا لوا داديتيفيتي دو تونسيون. دونك عندنا UC UL هما لي ريسيبتور افيك واحد لو جينيراتور هو UG. دونك غنديرو لا سوم ديال لي طونسيون او بور دو ريسيبتور ايكالا à la tension au bord ديال le générateur. Donc UB ديال la bobine plus UC ديال le condensateur égale à UG ديال le générateur اللي زدناها في le circuit. مزيان. toujours l'expression ديال UB يعني ديال la bobine غادي يكون L dérivé de I par rapport au temps plus R B fois I. Voilà UC ديال le condensateur غادي يكون Q على C. حيت حنا بغينا l'équation différentielle vérifiée par la charge Q ماشي UC بغينا ديال Q ونعوضو فوالا UG بداك اللي عطاونا اللي ايكالا K فوا I. فوالا غادي نرجعو K I للطرف الثاني باش نجمعها مع I ونعوضوها من بعد بأن I ايكالا dérivé du Q
par rapport au temps وغنلقاو l'équation différentielle finale. Voilà, donc هي هذه l'équation différentielle بعد ما ضفنا هاد لو جينيراتور. مزيان دونك فيها واحد لو تيرم اللي هو الديريفي كاري دو كي par rapport au dérivé de t carré plus واحد لو تيرم ديال اللي كيتعلق بلامورتيسمون اللي هو r b moins k sur L fois dérivé du Q par rapport au temps plus 1 sur LC Q. Alors باش يولي عندنا l'entretien ديال les oscillations يعني pour éviter les amortissements يعني غادي خص يكون عند هاد لو تيرم دوزيام تيرم خص يكون égal à 0. Alors باش نحيدو داك لو تيرم خصنا نعطيو دي كا نعطيو واحد لا فالور اللي égal à 11 d'après la question هذا. Alors donc il a عطيناها 11 donc le système international اللي ديالها غادي نلقاو لو سيستيم غادي نلقاو لو ريجيم اللي هو بيريوديك يعني ما بقاش عندنا لامورتيسمون ديال لي زوسيلاسيون غادي يولي لو ريجيم بيريوديك. مزيان دونك هنا باش قلنا نحيد داك لو تيرم ديال اللي فيه ديك ار بي موان كا غادي يكون ايكال 0 باش يبقى عندنا غير ديريفي كاري دو كي على دي تي او كاري بلس 1 سور ال سي فوا كي ايكال 0 دي هي ليكواسيون ديفيرونسييل ديال لو سيركوي ايديال يعني بحال حيدنا لو تيرم هنا بالحمر حيدناه باش يولي عندنا لو ريجيم بيريوديك. دونك هذا ايكال 0 غادي نلقاو بان ار دونك ار ايكال ça veut dire RB moins K égale à 0. Alors, غادي يكون la résistance اللي هي la valeur ديال K qui est égale à 11 ohms.